أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، هناك إنسان يعتمد المقولة التالية، وهي أن الحقيقة المرة أفضل 1000 مرة من الوهم المريح. يعني لو واحد معه شيك بمبلغ كبير والشيك مزور، إذا علم أنه مزور أفضل أم أن يبرز هذا الشيك لمصرف ويلقى القبض عليه ويودع في السجن؟ إذا عرف أنه مزور أولى. فلذلك في حقائق تدغدغ مشاعر الناس، وفي حقائق مرة، وأنا أرى أن الحقيقة المرة أفضل 1000 مرة من الوهم المريح. من هذه الحقائق التي وردت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نزل بلاء إلا بذنب، ولا يرفع إلا بتوبة. يا ابن آدم، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته محرما بينكم فلا تظالموا. كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسوكم. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم وقفوا على صعيد واحد وسألني كل واحد منكم مسألته، ما نقص ذلك في ملكي إلا كما ينقص المخيط إذا غمس في مياه البحر. يعني إبرة، اركب البحر، أمسك بإبرة، اغمسها في الماء، ثم انظر بما ترجع من الماء. هذا الذي علق على الإبرة من الماء هذا الذي ينقص من ماء البحر. ذلك لأن عطائي كلام وأخذي كلام. إلى كن فيكون، زل فيزل. الشاهد آخر فقرة: فمن وجد خيراً فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. من قوله أي الحقيقة المرة: فمن وجد خيراً فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. هي الحقيقة المرة. فلذلك ورد في الأثر النبوي: ما من عثرة ولا اختلاج عرق ولا خدش عود إلا بما قدمت أيديكم وما يعفو الله أكثر. خدش عود، ما من عثرة ولا اختلاج عرق الطرب ولا خدش عود إلا بما قدمت أيديكم وما يعفو الله أكثر. البطولة أنه إذا جاء شيء تكرهه ينبغي ألا يمر هكذا. اسأل نفسك سؤالاً دقيقاً: ما الذي فعلته حتى أستحق هذا؟ لأنه ما نزل بلاء إلا بذنب ولا يرفع إلا بتوبة. ما نزل بلاء إلا بذنب ولا يرفع إلا بتوبة. من هنا كانت الحقيقة المرة مرة ثانية أفضل 1000 مرة من الوهم المريح. لذلك وما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. كيف يعني؟ يعني أحياناً
يصدر قرار بكف يد موظف عن العمل، يكون متهم والتهمة حقق فيها وألفت لجنة للتحقيق وصار في أدلة قطعية تدين هذا الموظف. بعد سلسلة طويلة من الإدانات والتحقيقات والإجراءات يصدر كتاب بكف يد الموظف عن العمل. هذا القرار سبق تحقيق، سبق دراسة، سبق متابعة، سبق أدلة. لذلك وما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب. ومعناها كتاب مكتوب عليك مسبقاً. هذا الشيء يتناقض مع كمال الله عز وجل، أنه الله عز وجل كتب على إنسان الشقاء. هذا شيء مستحيل. والدليل إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا. الكتابة تأتي بعد العمل مو قبل العمل. ما في كتابة تجبرك أن تعصي الله عز وجل. يعني في كلام يقوله العامة أنا أراه كفراً بعينه. شارب الخمر بيقول لك طاسات معدودة بأماكن محدودة، مكتوب عليه اشرب خمر. هذا الذي يتهم الذات الإلهية أنها أجبرت العباد على المعصية، هذا الكفر بعينه. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. الله عز وجل خلقنا للسعادة، ولمن خاف مقام ربه جنتان. لذلك سيدنا عمر والملمح دقيق جدا، جاء له بشارب خمر فقال أقيموا عليه الحد. فقال هذا الشارب والله يا أمير المؤمنين إن الله قدر علي ذلك. فقال أقيموا عليه الحد مرتين، مرة لأنه شرب الخمر ومرة لأنه افترى على الله. قال له ويحك يا هذا إن قضاء الله لم يخرجك من الاختيار إلى الاضطرار. أما ما يتوهم بعضهم من أن قوله تعالى يعني أن الله أجبر عباده على المعصية، والله خلقكم وما تعملون. العمل يحتاج إلى طاقة. أنت إذا أردت أن تصلي يجب أن تقف وأن تذهب إلى الوضوء وأن تتوضأ وأن تقف وتصلي. هي طاقة، هي من خلق الله. أما الانبعاث إلى الصلاة منك، لك الانبعاث وعلى الله الباقي. فالذي أراد الخير كتب له، والذي أراد الشر كتب عليه. أما الطاقة والقوة التي يقوم بها لفعل الخير من الله، والطاقة والقوة التي بذلها من أجل فعل الشر من الله عز وجل. فآلية العمل من الله، أما الانبعاث من الإنسان. فمن وجد خيراً فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. لذلك هذا الفهم التوحيدي للمصيبة. أنا أقول جزء من دينك وإيمانك أن تفهم حكمة المصائب. أولاً هناك مصائب تصيب الأنبياء. هذه المصائب سماها العلماء مصائب كشف. يعني النبي الكريم عنده كمال كبير لا يظهر إلا بالمصيبة. يعني أن يذهب إلى الطائف مشياً على قدميه 80 كيلومتر وأن يصل إليهم، يدعوهم إلى الله، يدعوهم لسلامتهم، يدعوهم لسعادتهم، فيكذبوه ويسخروا منه ويضربوه. يأتي ملك الجبال يقول يا محمد أمرني ربي أن أكون طوع إرادتك، لو شئت لأطبقت عليهم الأخشبين الجبلين. يقول النبي الكريم لا يا أخي، اللهم اهد قومي إنهم لا يعلمون. أين هو؟ فلذلك أيها الإخوة، أنت حينما ترى مواقف النبي الكريم
ترى غيرته على خلق الله، ترى رحمته بهم، تعرف ماذا يعني مقام النبوة. والمؤمن كذلك، ما في مؤمن يحتال، ما في مؤمن يكذب. يطبع المؤمن على الخلال كلها. يعني في مؤمن حساس زيادة، في مؤمن يتمتع بعصبية، في مؤمن أهدأ من مؤمن، في مؤمن أنيق بثيابه زيادة، في مؤمن أقل أناقة. بس هذه كلها طباع لا تقدم ولا تؤخر. يطبع المؤمن على الخلال كلها. في مؤمن يحب يلتقي مع الناس، في مؤمن يؤثر العزلة على لقائه مع الناس، في مؤمن يحب السفر، مؤمن آخر يحب الإقامة. هي طباع لا تقدم ولا تؤخر. فجاء الحديث الشريف: يطبع المؤمن على الخلال كلها إلا الخيانة والكذب، فإذا خان أو كذب ليس مؤمنا. فيا أيها الإخوة الكرام، أريد من هذا اللقاء الطيب أن الإنسان إذا أصابه شيء يكرهه ينبغي أن يحاسب نفسه. لما؟ لأنه ما نزل بلاء إلا بذنب ولا يرفع إلا بتوبة، ولأن الله غني عن تعذيبنا، ولأنه ما من عثرة ولا اختلاج عرق ولا خدش عود إلا بما قدمت أيديكم وما يعفو الله أكثر. هي الحقيقة المرة أنا أراها أفضل 1000 مرة من الوهم المريح، لأنه وما أصابكم من مصيبة دقيق فبما كسبت أيديكم. وفي آية ثانية: ومن يؤمن بالله يهدي قلبه إلى حكمتها. يعني إجت مشكلة، أنت مؤمن بالله، الله غني عن تعذيبنا، إذا لماذا ساق لي هذه المشكلة؟ الله عز وجل يلقي في روعه هذه من أجل هذه. يعني أذكر أنه إنسانة كانت لها أولاد ولها أولاد من زوجها، يعني ليسوا أولادها، أولاد زوجها. فإذا سقط الحليب تضع لأولادها كأس حليب كامل، ولأولاد زوجها نصف الكأس حليب ونصف ماء، في حساب شديد، وعوقبت عقابا شديدا. أنت حينما توقن أن هناك إله يعلم وسيحاسب وسيعاقب لا يمكن أن تعصيه. والدليل: أنت مواطن راكب سيارتك ماشي بعمان، الإشارة حمراء والشرطي واقف، وفي شرطي على دراجة بيتبعك، وفي ضابط مرور بسيارة، أنت مواطن عادي ما لك ولا ميزة. ممكن تقطع الإشارة؟ مستحيل. لعلمك اليقيني أن واضع قانون السير علمه يطولك وقدرته تطولك. اسمع الآية الكريمة: الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا نقطتين: أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. يعني علمه يطولك وقدرته تطولك. أنت ما تفعل هالشيء مع إنسان. نحن عندنا بسوريا المستوردون تذهب نسخة من استيراده إلى المالية، فإذا طلب منه تقديم ميزانية بيقدر الصفقة ألا يرسلها إلى المالية، لأنه في نسخة ثانية بالمالية. فما دام صاحب الضرائب عنده علم بكل ما استوردته، ما فيك تخفي شغله أو تهدر حساباته وتكلف ب10 أضعاف المبالغ المعقولة. إذا أنت حينما تعلم أن الذي وضع هذا القانون علمه يطولك وقدرته تطولك لا يمكن أن تعصيه. فالإنسان قبل أن يتحرك في إله يعلم وسوف يحاسب وسوف يعاقب.
فانطلاقا من حبك لسلامتك ومن حرصك على سعادتك لا تعصي الله عز وجل. فالإنسان قبل أن يتحرك فليفكر. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.